هسه نشوف نقترح. صدق؟ نون واحد سيدنا علي. ماشي. نون واحد علي واضح، تفضل. هذا رجع. كبير رجع؟ هذا رجع ووقف. شوف الخبير رجع، طلع لي الباب. نون واحد سيدي. نون واحد اخي لحد الان، لحد الان ما وصل الى محل حال. تفضل. واضح. عبد الله دزيت لي رسالة؟ سيدي دزيتك رسالة. دزيتك صورة يا سيدي. الصور دزيتها يعني. سيدي شنو متأخر؟ لا ما متأخر، لا مضبوط التوقيت. يعني جاوينا جيدا. لا اجى افتر طب هناك ورد راح هيك ورجع. بس يدري بيه. سيدي هذاك اجى طلع من الاسود. خابرت العباس. عباس هسه احنا طلعنا تصوير الحادث. شنو جهود على المهاوي اللي يخطب. لأنه بالخط السوني. هذا بقى سيدي. هذا اجى بقى. شفت لك كاتب؟ يمكن سيدي. لا ما لا. والظروف ظلم بالعلاقة. بالعلاقة ليش الظروف؟ شوف لفة. بالعلاقة. هذا خبره؟ لا مدرس يعني مو. عندنا طرف تجيبه سيدي. طرف تجيبه مسدس. ولا لا بس هذا يلعب. بس هي هاي يمكن طلباتي مو لابس هاي مال طلباتي. لا صوت نشوف هذولاك. لكن هزموا. صورة. نريد نعرف هذا يا هذا تويتر سيك.